ضروري. شرينا كرتونة ديال التمر، طلعوا معنا للجبل. وانتم تشوفوا السلعة. السلعة مليح. السلعة انا نحمر ديال بلاتي. واعرة خوتي، التمر مزيون. وها حنا دابا كنشريو ال dessert الاخوان ديالنا، كنشريو ال dessert باش نطلعوه معنا للجبل. المهم حنا دابا كنتقداو، دينا الفريز والبنان والتشين والتفاح. المهم اخوتي خليكم مع الفيديو. هذه اللي قرعه، وهذه هي هنايا وحده. وهي يا شحال كامل كيلو. المهم حنا دابا كنتواجدوا في المحطة ديال تاطوان الاخوان، ودابا راه حنا في السوق انا وخالي عبد العالي. دابا راه تقدينا، حنا شرينا الربيع الحس باش نعدلوا الطاجين مطيشه كتسمى. رمضان مبارك سعيد. تحياتي لكم الاخوان، رمضان مبارك سعيد، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله بحول الله. تحياتي، تبعوا معنا راه تشوفوا العجب لك حل. ولا السي سلمى راه حنا خاي تسخرنا نطلعوا نفطروا في الجبل ان شاء الله رمضان دابا، فهمتي؟ احنا شرينا فروته، قرب اخا يشوف معنا، شاركونا مع الناس. ها فريصه راه تقابنا الميكا باش ما يوقع على والو. المهم هذا التفاح. ايوا انت نسيتي هذه يا صاحبي، هذيك بوحده، هذيك ها البنان، ها الشي نعم سيدي، ايوا والتمار وداك الشيء، ها انا داك الشيء معمر. المهم داك الشيء مريقل ناضي 1 milliard de fois. النغماني خبيزات. انا عاوتاني كرتونة التمر اخوتي، انا باش ما تقولوش راه كنكذب عليكم. راه الموس، راه كاينه كلشي يا صاحبي، ها الكرتونه، ها السفوفه، هذاك الشيء ناضي الاخوان. نقشروا هادشي ضروري تفتح له، هو ضروري. شاركوا مع المشاهدين، تسمى نغمان، خصهم يشوفوا كلشي، هما راه كيبغيونا، فهمت؟ انا خوتي كرتونة التمر اللهم بارك، فهمتي؟ الشطيوان فين هو في ميكا، غنديروا الطاجين ديال الشطيوان مطيشه داكشي مريقل، فهمت؟ اللهم بارك. تبقوا معنا خوتي، حنا غادي نديكم الجبل ان شاء الله، ويكون على خير ان شاء الله بحول الله. اتهلاو لي في راسكم. بسم الله. طلع طلع طلع. السلام عليكم خوتي، حنا نطلعوا الجبل ان شاء الله، غنفطروا تما. انتم راه وريناكم شنو كاينه. المهم تسخرنا الامور مريك، ها هو احسن les amis، ها هو فينا هو، فهمتي ولا؟ والله خليكم معنا، نطلعوا ان شاء الله نوريكم شنو كاين. تهلاو لي في راسكم. السلام عليكم خوتي، حنا غنطلعوا دابا للجبل، يلا تبعوا معنا، يلا يلا بحال بسم الله. دابا حنا معك ان شاء الله. كيتسمى النغمة وصافي ان شاء الله. تسمى بحال الطريقة الجيلاليه، ها ودي الخارجة الجبل ديالنا بحال اللي ماشي الجيلاليه مثلا. لا هذه الطريقة الجيلاليه، هذه الشاون، هذه ديال طالعه خارجه الشاون مقصر. الا كنتي طالع الشاون شي نهار طلع من لهنا قريبه بلا ما تمشي تا من وزان. صح، لا ماشي كنمشي وزان. الله يرحم والديك. انا الاخوان المزوهر، انا السي عبد السلام هو فينا هو. تحياتي للسي عبد السلام، تحياتي للسي جواد. انا خوتي الفلاحة، شوف شوف. اللهم بارك اخوتي، اللهم بارك اخوتي. انا الشمل، الله يبارك لهاد الناس اخاي. امين امين امين. انا اخوتي الخير عام خصهم يعشروا على هذا الشيء هذا، يديروا يخرجوا حق الله. الله يرحم والديك. باش ربي عاوتاني العام ماجي يجيب الله، كاين اخي كاين، يجيب الله التيسير حسن عاوتاني من هذا العام. الا كان دخل عنده للدار وطرق عليه العام الجاي ما كاين لا شتا لا والو. ماشي. انا الفلاحة الاخوان كيفاش دايرة، دخل تعطي الدرويش ديالو مسكين اللي يستحق يديها عاود حتى هو. اخوتي الله يجازيكم بخير، خصوصا كان دار الناس الشمال اللي جاتهم فلاحة هذا العام هذا، وخرجوا الزكاة، عطيو الدراويش، عطيو الفقراء، اليتامى، وفي كل بنادم، ما تبقاوش يا عمار خشي في الدار. الله يرحم والدين، الله يجازيكم بخير. ودابا خوتي قربنا لواحد البومبا، بومبا يلاه جديدة الاخوان. المهم ها هي خوتي، الدنيا زينة هنايا والدنيا واعرة تبارك الله ما شاء الله. يلا الاخوان. تابع للشيء هذا. هذا فتحه جديدة. عاد جديد عاد فتحها. وهنايا وصلنا للبومبا ديال l'essence باش نديرو l'essence ديالنا باش نكملو الطريق ديالنا خوتي. المهم دابا حنا كنديرو l'essence، هي البومبا، بومبا يلاه جديدة الاخوان، اللهم بارك. شوف الحمد لله الدنيا مخضره تبارك الله. انا خوتي الفلاحة اللهم بارك، انا الزرع واجد ما شاء الله. انت ها الشمندر، انا خوتي ها الطوا بعد الله فلاحة مهلهله اللهم بارك. انا خوتي ها احنا في الدخلة ديال تطفت. تحياتي للناس ديال تطفت، تحية خاصة للدراري تطفت كاملين من الصغير بالكبير. تحية مع عند ولد المقدم. انا خوتي انا احنا في station ديال تطفت. حنا فتنا الاولى وهذه الثانية. انا خوتي اللهم بارك. انا خوتي ها السبيطار ديال تطافس، القيادة قدامو. ها الكنتينه، هيا فين هي؟ ايه هي الكنتينه عندي. الجداد موجود هنايا خالد، بغينا يكون موجود هنا كان عيط. لا انا خوتي احنا خوتي في تطفت، ها مدرسه ديال عبد السلام بالمشيش. انا خوتي تطفت مع الجبل. انا الجبل ديالنا راه هو فينا هو. جماعة بوجديان. انا خوتي تريكولي مع راسكم. ها هي القهوة. انا القهوة دويمن. انا الجبل ديالنا خوتي. انا دابا حنا في القاع ديال الدوار. انا الكاسب الزراعة مشات خيرات مشى قلبها تبارك الله اللهم بارك. فوق المعلم احمد فينا هو. احنا الاخوان طالعين دابا للمقادي. يلا خليكم معنا خوتي. احنا خوتي في الراس ديال عقبه السوق، هذه كيقولوا العقبة السوق هاد البلاصة هادي. احنا قربنا نخرجوا لطمقادي. غتشوفوا معنا الكامب ونعم سيدي المدرسة، المهم داكشي ديال انا خوتي. احنا نعم سيدي في الدخلة ديال طمقادي. انا ها الحديد مباركين نعم سيدي، ها الدويرات اللهم بارك، داكشي ناضي كناضي. ها السي الكيدار هنا هو الشخصية الكيدار هذا. انا الكاسب عاوتاني الغنيمات. تحياتي لكم الاخوان. انا الكامبو اللي حرته. سير انت. كيف شفنا هذا، شفنا عنده شي خروفه، الا كانت شي خروفه ناضيه وقاف نشوفوها. شي خروفه تكون ما والده ما والو. انا خوتي احنا في وسط الدوار دابا. انا بوطوس ديال كامبو راه هو فين هذا، حرته حريت هذا ما خليته قنت، فهمتي ولا؟ هذا الحي ديال الكامبو قديم. هذا كامبو معجب، هذا فيه اللعب واعر. انا كنا كنلعبوا التروفيه. مدرسه خوتي اللي قريت فيها هي هادي. انا قريت في هذيك اللي من لهنا، هذه اللي من هنا طيحوها وطلعوا واحدة اخرى. وهذيك ديال القرمو ديال اللي قريت فيها، حق قريت في هذو اللي من لهنا ما كانوش، كان على السفلي. دابا زادو الثاني وزادو، اللهم بارك. المهم الناس راه غاده خدامه، فهمتي. انا خوتي دابا حنا في وسط الدوار، ها باش ما تقولوش راه الدوار، ها جواد شاهد عليكم، ها السي جواد صحيبي، ها هو فين هو. انا خوتي ها الكازو، انا الكامبو الكازو، ها باش ما تقولوش راه كنكذب عليكم. انا اللهم بارك. الجامع فينايا، انا سبيله اخوتي بزبوز، انا بزبوز اخوتي. الغابة كتحرق، داك الجبل اللي تحرق راه هو فينا هو، داكشي ناضي كناضي، اللهم بارك. انا النعيجات كيتمتعوا في الربيع. انا الجامع الثانية، اللهم بارك، باقا الثالثة والرابعة ما شاء الله، في الدوار دوار واحد. انا الحمام القديم راه القوس كيبان. انا ملي وعيت كنسمع كيقولوا له الحمام ديال الصبليون. المهم انا ما عارفش، ولكن الوالدين جدودنا راهم عارفين اللي كاين. هذا قال لك الحمام، الله اعلم. ها هو داكشي اللعيبة ديالو ديال اللي كتخرج الدخان، راه هي من الفوق، راه فهمتي. هيا تبان لكم دابا. هادشي هذا قديم، هذا التراث ديال مكادي، دوار مكادي. انا ملي كتخرج السخانه، ها داك الدخان داك. انا خوتي الجامعة الثانية هادي، دابا حنا في وسط الدوار، يعني ماشي شي بلاصة واحدة اخرى، ولا الدوار ديالنا. ها انا السكينة، اللهم بارك. السي نور الدين هو عنده المحل هنا ديال بيع وشراء، فهمتي. داكشي ناضي كناضي. انا خوتي حنا طالعين الدوار مع الطريق شوية فيها السكوت، طالعين عاب شوية علينا، فهمتي. جيبي الشلاب يما وجيبي لي تريكو، جيبي الشلاب يما وجيبي لي تريكو، نمشي مع حبيبي ساريني الرينكو، لا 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 يما والطوموبيل عنده جاية. تحية للجباله. اخوان ديالنا، هذا الجزء الاول، ودابا نحط لكم الجزء الثاني ان شاء الله. يلا الاخوان ما تنساوش ديروا معكم واحد ال j'aime وشي commentaire، وتحياتي لكم خوتي.